ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب، بصحة وهنا ان شاء الله. نبدأ اول ما نتكلم ولا نقول اي حاجة زي ما متعودين نصلي على سيدنا محمد. احنا النهارده هنعمل الطحينة بالسمسم الاحمر، هنجربها مع بعض بالمج اللي هو ايه على الجد. نفعت مش نفعت يبقى ايه، احنا هنجربها مع بعض ونقول لكم ايه الصح. يبقى روحي جايبه مج من العادي بتاع الشاي العادي، وروحي جايبه يعتبر اقل من النص دقيق، وروحي جايبه معايا الطاسه بتاعتي دي، واروح نازله بيه في الطاسه دي يا دوب ان انا مش هسخنه، لا اطلع يعتبر الرطوبه منه بس. نشوف كده هنعمل ايه ونوريكم على البوتاجاز. هنحمره تحميره ازاي سريعه وبسيطه، مش هنحمره التحميره اللي هو. يبقى كده بسم الله ما شاء الله، نفضل ان احنا نحمر فيه حوالي دقيقه او دقيقه ونص كده، لحد ما تحسي ان هو بدا ان هو ايه، ان انت تقدري ايه تمسكي ايه كده. ما شاء الله حلو احمر وحلو. ولو انت بقى مرتاحه ان انت تعمليه سمسم ابيض، بس صراحه هو دي اللي ايه اللي متوفر عندي، قلت اجربه مش هخسر حاجه. كده كده السمسم ايه عندي، لو شاريه كيلو او كيلو ونص او نص كيلو مش في اي مشكله، نجربه ونوفر على بعض. يبقى كده خلاص بسم الله ما شاء الله. بعد بصي يا دوب انت تقدري ان انت ايه تلطيه كده. هروح جايبه معايا المفرمه العاديه خالص بتاعتي اللي هي البسيطه دي. يبقى كده بسم الله ما شاء الله خلاص كده يعتبر يتهود شويه. اروح جايب يعتبر طرف معلقه بسيط ملح، وابدا ان انا اقلبه كده، واروح جايبه الكبه بتاعتي البسيطه دي خالص، واروح نازله بالايه بالسمسم. عايزاه بصوا يعتبر يطلع الزيوت بتاعته، عايزاه يعتبر يبقى زي العجينه كده. ربنا يا رب يجعلها ايام سعيده علينا يا رب وعلى المسلمين اجمعين، اللهم امين يا رب. ونبدا ان احنا نفرم، بس معلش هنقفل الخلاط شويه عشان الصوت وكده، ونوريكم احلى مفروم طحينه سمسم ان شاء الله. بصوا احنا عايزين السمسم يبقى بالايه يعتبر زي العجينه، ان هو يبقى زي ما تقمضي عليه كده يعمل ايه ملسه ايديك. يبقى اروح جايبه معايا الخلاط بتاعي دي، اي كبه اعملها اروح نازله بيها، بس علشان مش يتكتل هتروحي تنازله بايه يعتبر بربع كوبايه ايه زيت. ويعني بصوا معلش هنفصل شويه، لازم الزيت لازم الزيت بتاع الطحينه يكون نظيف شويه عشان مش يبقى له ايه ريحه. يبقى احنا كده عملنا ايه كبه كده. نروح جايبين الطاسه بتاعتنا تاني ومفضيين الكبه الايه الاخيره كده. حاجاتنا كده بسيطه وعلى قد الايد، ونبدا ان احنا برضو نفرم دي كده. يبقى دي الكبه التانيه بتاعت السمسم. نبدا ان احنا ايه المعلقه كده او اي حاجه هيرفع عينك ان انت ايه تنزلي السمسم حلو كده، تفرميه مره واثنين وثلاثه لحد ما تاخدي الايه الملمس اللي عندي. ونروح نازلين يعتبر بحبه زيت الباجين كده، يعتبر احنا حطينا ربع ايه كوبايه زيت. ونشوف نفرمه كده ونوريكم. نروح جايبين الاول معانا معلقتين دقيق، معلقه دقيقه اهي، على ما ايه نفرم ونشوف القوام. لو كده نحط شويه زيت مش في اي مشكله. يبقى كده بسم الله ما شاء الله دي القوام اللي احنا طلعنا بيه. بصوا في منتهى الروعه في منتهى الجمال. ولو عينك برضو اللي هو السمسم الابيض يبقى احسن وجميله خالص. بصوا هوريكم القوام بتاعها. يعتبر دي مج اللهم صل على النبي، مج سمسم احمر على نص دقيق. تقعدي تفرمي فيهم خالص كده لحد ما ايه توصلي للقوام دي. ويعتبر خدت معايا مع مج الا ربع ايه زيت نظيف وجميل. بصوا القوام جميله في منتهى الروعه هي. يا رب تنول اعجابكم كده، لو حبيتي تعمليها في البيت في منتهى الجمال. بصي يعتبر هي سمسم صافي غير اللي انت بتجيبها خالص من المحلات. الف هنا وصحه. عايزه تستعمليها في فاكهه مش اي مشكله، عايزه تحتفظي فيها في باب الثلاجه برضو مش اي مشكله. بالف هنا وصحه. يا رب تنول اعجابكم، واشوفكم على خير في فيديو جديد ومع الف سلامه.